صعبة هي واسعة معليش بس للأسف. على فكرة أنا حاصل أنا من قديم كذا. أنا دخلهم. ماشي. بس أنا أروح ديرك. يا ما الحاج. طيب. ها؟ يا ما صاير مني أرصاد. هذه. خلي ديرها هنا. هكذا. بس كيفاش غندخلها انا؟ هاي بلاصة. بالي ما كاينش كيفاش ندخل بالك هذا يجيني هنا. باش تدخل هذا؟ باش تدخل هنا؟ ادخل مصافو يا عمي. عاودوا لي مصايف قبل رحتم لي هكذا ادخل مصافو. صافي صافي بالك مليح بالك هذا. روح هكذا روح. ما تقدرش تدخل. امشي هكذا امشي هكذا. تقدرش تقدرش. ايش قادر نهضر على بالك؟ من الصباح تاع الصباح وانا ما تقدرش تدخل ما تقدرش. عييت ولا غير عييت؟ لا ما نقدرش ندخل. عاودوا لي مشاريع. لازم نروح حتى ولي مشاريع ولي روح لي روح لي عاودوا. خلي سيدي لا هكذا هكذا. اصبر اروح. روح ليه.